ريح معايا، راح نوري لك اربع عملات اللي تديهم معاك 2025، لازم يكونوا عندك في المحفظة تاعك سنة 2025، اللي ادوا راح يمدوا لك عائد اكبر واكبر واكبر. نبداو بالعملة الاولى واللي هدرنا عليها، هي عمله الفاينوري. عمله الفاينوري من اقوى الشبكات اللي تقدر انك تشري هذه العملة بهذا ال prix، والهدف تاعها اقل حاجة اللي هو 0.50 دولار، تسمى قادرة تعمل لك 5 x باسهل السهولة. وهذه الشبكة يعني كانت من قبل واسمها TFK، حاليا بدلوا لها فاينوري، زادوا طوروا من المشروع تاعها على شبكة الايثيريوم. نبداو بالعملة الثانية واللي هي عمله النوت. عمله النوت اللي هي عمله تابعه لعمله النوت تاع التليجرام، التون تاع التليجرام. donc هذه العملة obligé عليك لازم تخليها عندك في المحفظة تاعك، حتى لو كان تشري منها 100 دولار بشكل عادي. عندنا العملة troisième واللي هي عمله LET. هذه العملة ال market cap تاعها 61 مليون برك على شبكة الايثيريوم. بصح دير حسابك بلي هذه العملة سما حتى واحد فيهم ما على بالو بها، donc راهي منسيه، والاغلب صناع السوق عندهم اللعبة هي انهم يروحوا يطلعوا العملات المنسيين، يعني كما احنا نقولوا راح يفجروها، راح يطلعوها. l'essentiel، المهم هذه العملة غير خليها عندك. عندك العملة quatrième والمهمة اللي دائما لازم تكون عندنا في المحفظة تاعنا اللي هي الايثيريوم، لانه السبب الوحيد مازال ما شفناش التحرك تاعها من سنة 2024. ما 2024 مازال ما شفناش اصلا اخترقت القمة. الذهب اخترق القمة، النفط القمة تاعو، البيتكوين اخترق القمة تاعو، الدولار اخترق القمة تاعو، مازال غير الايثيريوم برك مازال ما اخترقش القمة تاعو. donc ال TP تاعو ولا الاهداف تاعو بالنسبة لي اللي راني دايرهم انايا اللي هي تقريبا الهدف الاول اللي عنده 5000 دولار، 7000 دولار، 9000 دولار. هذا هما الاهداف تاع الايثيريوم حاليا. ممكن يلحق اكثر، ممكن يلحق غير يحقق لك غير الهدف الاول ولا deuxième. المهم انت دير الاستراتيجية تاعك وتبع معها، وما تنساوناش برك l'équipe، ادخلوا عندنا التليجرام، انا نحط لكم صفقات، انا نحط لكم صوالح بزاف فيها، نحط لكم les bots تاع الارباح. l'essentiel مرحبا بكم في ال groupe تاعنا تاع تليجرام وسلام.